يا اخو عيري يا ابن القحبة يا سيف، انيك اختك ليش يا سيف يا ابن القحبة؟ احط عيري بكس امك يا ابن القحبة يا العماني يا الخايس، انيك خواتك قدام اهلك يا اخو القحبة، اخلي خواتك يناطحون على عيري، اخلي امك يا ابن القحبة ما تناطح على عيري، اخلي امك تمسك زبي وتقول ما هذا الوراء، ما هذا الزب الكويتي الناشف الجميل هذا، اخلي امك تسوي زبي يا ابن القحبة عليه سحر، تسوي طلاسم بزبي يا اخو عيري يا ابن القحبة. يلا يا ابن الشرموطة للقواد يا سيف يا ابن القحبة يا ابن المنيوشة، اختك شرموطة اختك ذناج، امك قحبة يا الديوث يا اخو عيري، توريني صورة امك عشان كذي تلحس زبي، الله يلعن عرض امك القحبة الشرموطة اللي ما ربت رجال، اللي ربت ديوث ابن القحبة، امك اللي ينيجونها وينقرونها من كسب جيوبهم، امك اللي يحطون صبحهم يا اخو القحبة بسر امك، تخليها تضايق ليل ونهار يا ابن القحبة، امك بس تشوف فضلاتي على طول تلحسهم، عبالها ايس كريم كاكاو، يلا يا ابن القحبة ابن الشرموطة انزل لا خلي امك كذي تلحس عيري يا ابن القحبة، لا خلي اختك يا ابن الشرموطة تمسك زبة وتقول ما هذا الزب الجميل جدا يا ابن القحبة، خليكم تغنون وتسوون طلاسم على زبي، انزل الله يلعن امك القحبة اكسب حريم بدون سبب، انيج امك بدون سبب يا القواد، انيج اختك يا ابن القحبة، اجرك السختك والعب في تيل يا القواد. يلا ابن القحبة المعاق ذهنيا والمعاق جسديا، يا الربع عيده ما يقدر يحركها من كثر ما ينيجن امه بايده، ابن القحبة يقولوا له يا تحط ايدك بكس امك ولا نيجك، يقول والله بحط ايدي بكس اختي، العن عرض امك يا الديوث يا ابن الشرموطة طلع برا، ابن القحبة خايف من العم تكيله.